لم أنت غاضب؟ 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 لا شيء يا فاطمة. لا شيء يا فاطمة. لا شيء يا فاطمة. لا شيء. لا شيء يا فاطمة. لا شيء يا فاطمة. سيبرد طعامنا ونحن نتناقش. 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 افتح الباب يا حمزة. افتح الباب يا حمزة. افتح الباب يا همزة. افتح الباب يا همزة. افتح الباب يا حمزة. حاضر يا جدي. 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 سالم. أجل سالم. سالم. أجل سالم. سالم. أجل سالم. أريد قمصان الفريق يا حمزة. أريد قمصان الفريق يا حمزة. أريد قمصان الفريق يا همزة. أريد قمصان الفريق يا همزة. أريد قمصان الفريق يا حمزة. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. سأحضرها معي كالعادة كعادة العادة وقت التدريب. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. لا داعي لحضورك اليوم. لا داعي لحضورك اليوم. لا داعي لحضورك اليوم. لا داعي. لا داعي لحضورك اليوم. لا داعي لحضورك اليوم. لقد أخذ خالد مكانك. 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 ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ كيف تفعل ذلك؟ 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 أهلا أهلا بك يا سالم. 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 هل ستبقى واقفا أمام الباب؟ هل ستبقى واقفا أمام الباب؟ هل ستبقى واقفا أمام الباب؟ هل ستبقى واقفا أمام الباب؟
هل ستبقى واقفا أمام الباب؟ لم أنت غاضب؟ لم أنت غاضب؟ لا شيء يا فاطمة. لا شيء يا فاطمة. سيبرد طعامنا ونحن نتناقش. سيبرد طعامنا ونحن نتناقش. افتح الباب يا حمزة. افتح الباب يا همزة. حاضر يا جدي. حاضر يا جدي. سالم. أجل سالم. سالم. أجل سالم. أريد قمصان الفريق يا حمزة. أريد قمصان الفريق يا همزة. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. سأحضرها معي كالعادة وقت التدريب. لا داعي لحضورك اليوم. لا داعي لحضورك اليوم. لقد أخذ خالد مكانك. لقد أخذ خالد مكانك. ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ كيف تفعل ذلك؟ كيف تفعل ذلك؟ أهلا بك يا سالم. أهلا بك يا سالم. هل ستبقى واقفا أمام الباب؟ هل ستبقى واقفا أمام الباب؟